مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بأداء صلاة الجمعة بإخلاص وإتقان، لأن الله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أيها الإخوة المؤمنون، سورة الجمعة في القرآن الكريم من السور المفصلات. سورة الجمعة من السور المسبحات. سورة الجمعة من السور المدنية التي نزلت في المدينة المنورة. هذه السورة في الجزء 28 من القرآن الكريم. ومعلوم أن كل سورة في هذا الجزء من سورة المجادلة إلى سورة التحريم كلها مدنية، نزلت في المدينة المنورة. سورة الجمعة تشتمل على 11 آية، وتليها وتأتي بعدها سورة المنافقون، وهي أيضا تشتمل على 11 آية. وقد روى الإمام مسلم في صحيحه عن أبي هريرة وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الجمعة سورة الجمعة وسورة المنافقون. وكان سبب نزول هذه السورة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب على المنبر إذ أقبلت عير فخرج الناس كلهم ولم يبق إلا 12 رجلا، فأنزل الله سبحانه وتعالى هذه السورة بكاملها، ولا سيما هذه الآية: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. أيها الإخوة المؤمنون، سورة الجمعة تشتمل على 3 نقاط مهمة. أولا، خصائص النبي صلى الله عليه وسلم بالنسبة للعرب وللناس كافة. ثانيا، حال اليهود مع التوراة وعدم تمنيهم الموت. ثالثا، فرضية صلاة الجمعة وإرادة
وتسبيحه ووصفه بصفات الجمال والجلال والكمال. ثم ذكر الله عز وجل صفات النبي صلى الله عليه وسلم من تلاوة القرآن وتزكية النفوس وتعليم الكتاب والحكمة، وهذه الصفات للعرب وللعجم كلهم. قال تعالى: وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ثم استنكر الله سبحانه وتعالى اليهود الذين تركوا العمل بالتوراة فشبهوا بالحمار الذي يحمل على ظهره الكتب النافعة لكن لا يستفيد من هذه الكتب شيئا. ثم اختار الله سبحانه وتعالى طريق التحدي وطريق المباهلة مع اليهود، وقال: قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ثم أجاب الله سبحانه وتعالى عنه وقال: إن اليهود لا يتمنون الموت أبدا بسوء أعمالهم بطغيانهم وتمردهم وعصيانهم. ثم الله عز وجل ينزل عليهم الموت أو يوصلهم إلى الموت فينبئهم بما كانوا يعملون. وختمت هذه السورة بأداء صلاة الجمعة والسعي إلى النداء الذي ينادى عند المنبر. ثم أباحت هذه السورة العمل الكسب والتجارة بعد صلاة الجمعة، واهتمت بالاهتمام بذكر الله سبحانه وتعالى. وأخيرا هذه السورة عاتبت الذين تركوا النبي صلى الله عليه وسلم للتجارة وللعمل. هذه بعض المعاني والدلالات والمفاهيم التي توجد في هذه السورة. فقد قال المفسر الكبير سيد الطائفة الندوية رحمه الله: إن هذه السورة تشتمل على معاني ودلالات ومفاهيم لا بد أن تصاغ خطب أيام الجمعة في أيام الجمعة من التسبيح وذكر النبي صلى الله عليه وسلم وذكر الأقوام الماضية، ثم الموت، ثم صلاة الجمعة، ثم الكسب الحلال وأمثال ذلك. أيها الإخوة المؤمنون، هذه السورة تذكرنا بشيئين مهمين: أولا يوم الجمعة، ثانيا صلاة الجمعة. وتعرفون أن يوم الجمعة يوم من الزمان مشهر. يوم الجمعة عيد الأسبوع، يوم الجمعة هو سيد الأيام. يوم الجمعة ضل عنه اليهود والنصارى فكان لهم يوم السبت ويوم الأحد، فكان للمسلمين يوم الجمعة. وقد تحدث النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا اليوم فقال: فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها ولا تقوم الساعة إلا يوم الجمعة. وكان هذا اليوم يوما معرفا ويوما مشرفا لدى العرب الجاهليين، فكان يقوم فيه الخطيب ويبشر ببعثة نبي بقدوم نبي، وكانوا يحتفلون بهذا اليوم، وكانوا يسمون هذا اليوم بيوم العروبة، وقد سماه هذا اليوم كعب بن لؤي. لكن النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء فإنه زاد هذا اليوم شرفا وعظمة وعزا وكرامة، بحيث إنه سن في هذا اليوم قراءة سورة الكهف، إنه سن في هذا اليوم قراءة ألف لام ميم السجدة وسورة الدهر في فرض صلاة الجمعة. إن النبي صلى الله عليه وسلم سن الصلاة والسلام عليه في يوم الجمعة، وإنه قال فيما قال: إن في يوم الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم إلا غفر الله له. وإن هذه الساعة هي من بداية الخطبة إلى نهاية الصلاة أو بعد صلاة العصر. والشيء الثاني الذي جعل هذا اليوم يوما مشهودا هو صلاة الجمعة. وصلاة الجمعة هو من شعائر الإسلام، وصلاة الجمعة فرض عين على كل مسلم حر عاقل بالغ، ومن سننه وآدابه الاغتسال والتطيب والسواك والتبكير إلى الصلاة والتجمل بلباس جميل. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما قال: من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمت، ومن اغتسل فالغسل أفضل. ومن ترك صلاة الجمعة فالنبي صلى الله عليه وسلم وبخ هؤلاء الناس وقال: لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو ليختمن
ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قام أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى أمين النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم فل حدهم. اللهم نكس أعلامهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واقتل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا